السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درسنا غيكون هو مودوس فيرباليس. عندنا لوس مودوس فيرباليس هما واحد الطرق او منهج كنتبعوه باش كان طريقة باش تصريف الافعال، وكل موضوع فيه ازمنة. المهم تعرفوا على لوس مودوس. عندنا قلنا تريس مودوس. الموضوع الاول، الطريقة الأولى للتصريف كتسمى إنديكاتيفو. الإنديكاتيفو علاش كنستعملوه؟ الإنديكاتيفو كنستعملوه ملي كيكون متأكدين أكسيونيس رياليس، يعني أحداث واقعية في الواقع، كنهضروا على حاجة واقعية متأكدين منها، فكنستعملوا الانديكاتيفو على حسب الزمن، واش في البريسنتي اللي هو الحاضر او المضارع بالعربيه كما كنقولوا، او الماضي باسادو، او الفوتورو المستقبل. فكنستعملوا انديكاتيفو para expresar للتعبير عن acciones reales واقعية، أحداث اللي وقعت واقعية، يعني ماشي تمني أو ترجي أو لا، كتكون أحداث واقعية كتوقع في زمن محدد، فكنستعملوا الموضوع إنديكاتيفو. عندنا الموضوع الثاني اللي هو سوبخونتيفو. سيوسا يستعمل para expresar للتعبير عن دودة، يعني شك. هنا قلنا اليقين، ملي كيكون عندنا اليقين حاجة واقعية متيقنين منه متأكدين، هنا كنستعملو إلا كان عندنا شك. ديسيو يعني رجاء أو تمني، أمنية. ديسيو للتعبير عن الشك، عن الأمنية أو الرجاء. وأيضا possibilidades يعني إمكانية وقوع الشيء. possibilidades. الموضوع الثالث اللي عندنا هو imperativo. الإمبيراتيفو يعني يستعمل غالبا للأمر، لإعطاء أمر، يعني para mandar, para orden. para expresar el orden، التعبير عن الأمر. los modos verbales قلنا هما ثلاثة: indicativo، subjuntivo e imperativo. فالانديكاتيفو كنستعملوه acciones reales، لا رياليداد، الواقع، الحقيقة. subjuntivo كنستعملوه إلا كان عندنا شك، إنه أمنية، فرضية، هي نقدروا نستعملوه. possibilidad إمكانية وقوع الحدث. الامبيراتيفو كنستعملوه الاوردن، يعني كنعطيو واحد الامر في انتظار الحدث ديالو، يعني كنوجهوا واحد الامر باش يوقع. دابا غادي نشوفوا من بعد، غادي نشوفوا الانديكاتيفو. غنركزوا بزاف على الانديكاتيفو لانه هو اللي كنستعملوه بزاف وفيه بزاف الازمنه خاصنا نشوفوهم، اللي سيمبلي و كومبوستوس. سيمبلي سي كومبوستوس. المهم دابا شفنا لوس مودوس، من بعد غادي نشوفوا الانديكاتيفو. غنركزوا على لوس تيمبوس دي انديكاتيفو. قلنا غادي نركزوا على الانديكاتيفو. فالانديكاتيفو هو واحد الموضوع للتصريف، ولكن فيه حتى هو الازمنه، يعني البسيطه والمركبه. بسيطه يعني كتكون من كلمه واحده، ملي كنصرفوا الفعل كنحصلوا في هذاك الزمان، مثلا في الحاضر، مثلا اكل ياكل. مثلا عندنا الفيربو كومير
يو كومو. اما الا بغيت في مثلا في واحد الزمان اللي غيكون مركب مثلا باسادو، ما بغيتش ندخل دابا في هذا باش ما نتلفكمش. ف الا بغيت نصرف مثلا في واحد الماضي مركب غنقول اي كوميدو، فكنحصلوا من غير الضمير كنحصلوا على جوج الكلمات، كلمتين مركبتين كيعطيونا واحد تصريف واحد الزمان ماضي قريب. فعندنا تيمبو سيمبلس، كاين البريسنتي اللي هو المضارع. انا ما بغيتكمش ما تركزوش بزاف على هذا الشيء والدخول، لان غنشوفوا كل زمان بطريقه التصريف ديالو. فالمهم دابا نركزوا على بريسنتي اللي هو الحاضر. بريتيريتو امبرفكتو حتى هو كيكون سيمبلي، يعني ملي كنصرفوا الفعل كنحصلوا على كلمه عباره عن كلمه واحده، طبعا زائد الضمير اللي استعملناه. بريسنتي بريتيريتو امبرفكتو، بريتيريتو بيرفكتو، فوتورو كونديسيونال. من بعد غادي نشوف كل واحد امتى كنستعملوه وعلاش كنستعملوه وكيفاش كنصرفوا فيه الافعال. المهم هذه الازمنه البسيطه المتكونه من كلمه واحده، ملي كنصرفوا الفعل كنحصلوا على كلمه واحده. هنا كيكون عندنا الفعل المصرف ولكن مركب من كلمتين، فكنلقاو البريتيريتو بيرفكتو كومبوستو يعني مركب، تيمبوس يعني ازمنه مركبه، يعني هنا كنلقاو البريتيريتو بيرفكتو كومبوستو مركب، بحال نقول واحد الباسي كومبوستو. بريتيريتو بلوس كوان بيرفكتو، pretérito anterior, futuro perfecto, condicional perfecto. المهم كانت هذه غير مرور الكرام على الازمنه ديال الانديكاتيفو، ومن بعد غنتعمقوا في كل زمان بوحدو واشنو كيفاش كيتصرف فيه